ايه يا شبابز، ايه يا شبابز، وحشني اقسم بالله. فاكرين عمر اللي انا وعم احمد وقاسم اتصلنا بيه؟ الو انت كتبت الكومنت، كتبت رقمك في الكومنت. انا محمد رشدي. عمر ده واحد من الشبابز، هو ساكن في انجلترا، فانا قمت متصل بيه قلت له بقول لك ايه. قال لي ايه يا معلم؟ قلت له انت مش عندك عربيه؟ قال لي اه. قلت له طب بص، الجو حر هنا في انجلترا الصراحه، وانا عايز انزل بحر. الولد لقيته قشطه ويلا بينا وبتاع، فهو دلوقتي المفروض جاي لي. هو الولد ده انا معرفوش الصراحه يعني، فمعرفش دي فكره غبيه ولا مش غبيه. هي احتمال تكون فكره غبيه، وانا كل افكاري غبيه، فربنا يستر يعني. لو خطفني انا واخد معايا طارق جاست ان كيس. والله طارق ما هينفعني اقسم بالله، ولو اتخطفنا ايه ربنا يستر. ايه يا معلم؟ اخبارك ايه؟ ايه ده؟ انا عندي نفس القميص اللي انت لابسه ده بالظبط. انت بتصور ايه اللي انت بتصور بيه؟ البتاع ده اختراع امتى ده؟ ده حاطط فيه حشيش بجد والله؟ عشان البوليس ما يعرفش ان طب ما تطلعش في الفيديو الكلام ده، تطلع بالجرام بكده. عارف لما تكون بتلعب لعبه 3 دي وبتتفرج على حد وبتتفرج على فيديو وبعدين تزور نفس المكان وتشوف الحاجات اللي انت بتشوفها بالظبط. ايه رايك في المخربه؟ والله زي الفل والله. هي سو فار كل حاجه كويسه وبعدين انا متعود. حبي انت جعان؟ معمول من ايدي ده، خلي بالك. لا بس شكله حلو، ريحته حلو. انا حاسس ان انا طالع مع امي. وريني المحشي جوه. بقول لك يا حب اديني خمسايه. ايوه يا ابني، ايه ده؟ بسم الله ما شاء الله، يلا بينا. انت لحقت تتغير؟ بسم الله ما شاء الله. لايق عليا ولا؟ بصراحه بسم الله ما شاء الله. ذوقك زباله يا شباب. شكلنا اهبل فشخ اقسم بالله. معاك المفتاح؟ معايا المفتاح. تعالى اوريك انا جايب ايه ورا. ايه انت بتهرج ولا بتتكلم؟ والله ما بهزرش. ايه اللي انت يا نهار اسود، ايه ده؟ بتفكرني باوضتي. ايه يا معلم القرف ده؟ انت على فكره العربيه دي صغيره عليك. حاسس ان انا قاعد في حمام. استنى. صباح الخير عليك. يا طارق منورين يا جدعان. ايه رايك في القميص حلو حلو. اوه هي جت صدفه. عملت ماتش. هي جت صدفه. عمر انت من الشباب ولا شو؟ منهم. ده سيفال يا شبابز صاحب طارق. ايه اللي انت مشغله ده يا ابني انت؟ استنى بس، استنى هوبا. ايوه. خلص مستريح ولا نمشي ولا نعمل؟ مش خايف؟ انا خايف. يا عم هيفجرنا الطلبين. تيجي مكاني. ده دلوقتي 27. ايوه جامد. بص صور سيفال. ده يوم السعد. بس شفت فاصل منك ازاي؟ مش شاغل بالك، هتتعبك في الايديت. قوي يا عم خسرنا الطريق. بيحكي معانا وبيخسر. يا ابني بص الشارع. طارق بقى العركه يا ابني ركز. لا بس اهدى. بتسأله بس. كده بتوسع له. عم شوي جايين فسحه يا معلم. انت مو بس ولا مش بس. خلاص بس اهدى. عليها عيون. عليها عيون بداها الكون شفتها، وقلبي بالحب حاس. ده في ملاهي هنا يا معلم. اذا بدكم تروحوا ملاهي روحوا. بص القطوه. يا ايه ده؟ وقعوا. بص سيفال اتحداك تجيبها في دماغ طارق. يا سيفال كان بيسألني لما الكورونا تخلص هتعمل ايه؟ قلت له هقفل القناة. هو بينكر ليه؟ الولد اكيد معقد نفسيا، اكيد وهو صغير في حاجه غلط حصلت فيه. خبط صباعه الصغير فاثر على عصبه المخ. عمر ما حكيتليش عن نفسك بقى، يعني انت ماذا بتبقى ايه يعني؟ انت ايه؟ والله انسان على باب الله، شغال ومتجوز. طارق كان خايف من السواقه وبتاع. ما انت مفيش حد يسوق كده نهار اسود والله مجنون يا شباب زي انا قلت لكم. بقول لك ايه، هو انت خبطت صباعك الصغير وانت صغير قبل كده؟ وفي واحده قاعده هي وحبيبها باين. فانا بقول هو اسمه ايه؟ طارق. لا تاني. سيفال. سفال. يا نهار اسود يا قله ادب. ايوه المهم؟ اه بقول لي سفال انا هسلم على الطياره الهليكوبتر وهيسلموا عليا.
سفال قاعد يبص لي ان انا يا نهار اسود يا نهار معلش والله هتكمل القصه. استنى بس هجيب الكوره وهخليك تكمل القصه. شوت هانتا دي بص بقى بص طارق بص طارق وسيف. كمل القصه بقى. المهم الاثنين اللي لسه شايطين له الكوره دول، هي بتقول له مش عارف ايه هيسلم على الطياره. طارق العب طبعا يلا. If you like pina coladas and getting caught in the rain, if you're not into yoga. يا جماعه المنظر حلو جدا والله العظيم. الاسلحه معاك ولا؟ لا اسلحه معاه هو لسه الاسلحه في الشنطه دي. تخيل والله البوليس يفتح الشنطه تلاقي مسدسات ميه، فاهم؟ طلع يديله ساعتين سجن. يخش السجن 5 ويطلع. لقيت طارق اهو ورا. شفت الحمار؟ لا نكتة على اساس ان طارق هو الحمار اللي الراجل راكبه، فاهم؟ بس انت يعني بوظتها لي الصراحه. لقيت طارق تاني. الحق سيفال. يلا يا طارق. والله عندهم حمير حلوه هنا. انا كل ده فاكره حمار. ده الحق طارق اهو. شبابس كان يوم عظيم والله. حبيبي يا عمر شكرا على التوصيله والله. انت لسه هترجعنا عموما. تخيل لي سيبنا هنا. It's 9 o'clock on a Saturday. A regular crowd shuffles in. There's an old man sitting next to me, making love to his tonic and gin. Second time مرة تانية. ده مجنون. He says, son, can you play me a memory? I'm not really sure how it goes, but it's sad and it's sweet and I knew it complete when I wore it. شباب عمر كان راكن في باركينج واحنا عشان نطلع. يا عم انت هتسجننا. استنى بس. عشان تطلع لازم تروح. هو باركينج تبع اوتيل، فلازم نروح الاوتيل ونقول لهم ان احنا ركننا وندفع لهم 30 باوند عشان يفتحوا لنا البتاع عشان نعدي منها. فما اعرفش تقريبا عمر داس على زرار فالبتاع فتحت لوحدها فعدى وما دفعناش 30 باوند. فاحنا لو اتقفشنا هترحل انا على مصر. ايه ده؟ في ايه يا مجانين؟ مين دول؟ في ايه اللي بيحصل؟ يو ورب ما في ايه اللي بيحصل؟ وانت اي بتنجان دايس فيه مالكش دعوه بالواد ده. الواد ده خطر. يا طارق الواد ده مجنون بجد. يلا بينا ناخد قطر ونمشي يا ابني. خلاص قربت. ايوه معلم انت نزلنا عند الترين ستيشن. ما قدرتي فينا انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. معقولة يعني هتمشي عشان تكسفه؟ ولو افتكرت الذكريات افتكر لي بس الأسية. مالك مش باين ليه؟ قلبك تايب من مدة طويلة. كبيرة ولا كبيرة؟ في عيونك حيرة وحزازة كبيرة. وداري يا قلبي مهما داري. البيت يا شباب. بيتي حبي. اول حاجه والله بجد عايز اقول لك شكرا بجد والله. انت جامد فشخ وانت انسان تحفه والله العظيم. وتاني حاجه يا حبي ويلكم تو ذا تيم يا معلم. والله ده شرف ليا. تيك كير يا معلم. اعتقد دي نهايه الفلوج. يا رب الفلوج يكون عجبكم يا شباب. بصوا يا شباب قبل ما انهي الفيديو بس قناه عمر هتبقى تحت في الديسكربشن والنبي خشوا فجروا له القناه يا شباب. وروك شباب مين. ودي الطريقه اللي احنا نقول له شكرا بيها. فعايزين بقى ايه يا شباب؟ عايزين بجد والله عايزكم تفجروا له القناه يا شباب. انتوا يا شباب جامدين من غير ما اتكلم. انتوا جامدين اقسم بالله. لو انت جديد في القناه انا بنزل فلوجات كل يوم اثنين وكل يوم اربعة وكل يوم جمعه. ففي زرار سبسكرايب والنبي دوس عليه وفي زرار جرس والنبي دوس عليه برده عشان انا بدخل لايفات كتير على اليوتيوب ولما ادخل لايف يتبعت لك نوتيفيكيشن ان انا داخل لايف. زرار الجرس ده والنبي دوس عليه مهم جدا اقسم بالله. وبس اشتاطه جدا. اشوفكم بقى يوم الاربعاء ان شاء الله. اشتاطه يا شباب زي اشتاطه. سلام. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight.